بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. يا الله واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. يا ناصر يا منتصر يا مدرك يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا طالب يا غالب يا أواب يا كافي يا شافي يا غافي يا معافي يا مجير يا منير يا بصير يا ظهير يا أبد يا سند يا فطر يا فرد يا طهور يا غفور يا نور يا أمور. يا الله فانصرنا فإنك خير الناصرين. يا الله وارفع لنا فإنك خير الرافعين. يا الله واحفظنا فإنك خير الحافظين. يا الله واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار. الله لا إله إلا أنت المصبر الحكيم. الله لا إله إلا أنت السميع البصير. الله لا إله إلا أنت البصير الصادق. الله لا إله إلا أنت الحي القيوم. الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر. يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا الله يا مذل يا الله يا معز يا الله يا بصير يا الله يا سميع. أنت المعز أنت المذل أنت السميع أنت البصير. يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا معز يا بصير يا مذل يا سميع يا سميع يا بصير يا مذل البصير يا معز السميع يا بصير الكبير يا معز يا مذل يا سميع يا بصير. المعز المذل السميع البصير. يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا الله يا مذل يا الله يا معز يا الله يا بصير يا الله يا سميع. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. يا الله واهدنا ونجنا من القوم الظالمين.
يا الله واهدنا ونجنا من القوم الظالمين يا ناصر يا منتصر يا مدرك يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا طالب يا غالب يا أواب يا كافي يا شافي يا غافي يا معافي يا مجير يا منير يا بصير يا ظهير يا أبد يا سند يا فطر يا فرد يا طهور يا غفور يا نور يا أمور يا الله فانصرنا فإنك خير الناصرين يا الله وارفع لنا فإنك خير الرافعين يا الله واحفظنا فإنك خير الحافظين يا الله واهدنا ونجنا من القوم الظالمين الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار الله لا إله إلا أنت المصبر الحكيم الله لا إله إلا أنت السميع البصير الله لا إله إلا أنت البصير الصادق الله لا إله إلا أنت الحي القيوم الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا الله يا مذل يا الله يا معز يا الله يا بصير يا الله يا سميع أنت المعز أنت المذل أنت السميع أنت البصير يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا معز يا بصير يا مذل يا سميع يا سميع يا بصير يا مذل البصير يا معز السميع يا بصير الكبير يا معز يا مذل يا سميع يا بصير المعز المذل السميع البصير يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا الله يا مذل يا الله يا معز يا الله يا بصير يا الله يا سميع اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت